حصان الطاهر أمامية تجاه ولاتين يبحث عن مساحة للمرور داخل منطقة 18 يلعب كورة لمسة والثانية وحاول الكورة ولاء الدين موسى يسجل ثالث الأهداف مشاهدينا الكرام لمصلحة الهلال في الدقيقة التاسعة. ينوع في الاحتفالات بالضبط. ايضا بالقدم صح في شبه افضل منتخب في القاره المنتخبات الاقل كثيرا من المستويات كونك تسجل 4 اهداف 5 اهداف في المجمل بالتالي دفع عالميا برضه هذا الثالث هدف جميل. هذا واجب الهدف يستحق ان ينتزع تصديق الجمهور تماما. ولاتين موسى بهدف هو الاجمل لانه كان فيه احساس المهاجم بان الكره يمكن ان تكون له كان حاضر، بالتالي الجمهور تفاعل تماما مع اللاعب ولاتين موسى في هدفه الرقم 5 لفريق الهلال. يصف الامام لولاتين موسى انطلاقه ومرور وانطلاقه وهدف رابع للاعب، هدف رابع سوبر هاتريك وديا للاعب ولاتين موسى، وهو الهدف رقم 6 لهذا اللقاء عن طريق اللاعب ولاتين سجل ايضا مميز جدا، وهو يقترب ويمر امام الحارس، وهنا يذهب بجرعه ما يعطيها له المدافع وتتحول مرة ثانية الهلال. تحضير من عبد اللطيف بوي، خطيرة هلالية ملعوبة والكرة محترمة، جول من أول لمسة في الشباك. هدف ثم تحية من مبارك سليمان، وبالتأكيد يحرك مشاعر الجماهير. وهنا ولاتين موسى صاحب الشو الله على عبد اللطيف بوي بطريقة انظر عكس اتجاه التمريرة، أرسل الكرة وتابع ولاتين موسى بهدف تعديل لمصلحة فريق الهلال، وبالتالي الهلال يعود من جديد أمام الخصوم في تقدم. ثعلب يحاول المرور
سعد يحضر للقادم من خلف حمار المرغني، يرسل على كثير سموأل، استقبال نزار حامد، دوران تصويب، كرة ما زالت في اللعب، تصويبة قوية، جول! ولكن موسى يظهر من جديد ويسجل ليعطي فرحة ثالثة لفريق الهلال في تصويبة كانت على الطائر مباشرة في شباك الحارس جمعة دينا. هنا نزار حامد تحولت الكرة من بشة واستقبل ولاء كما ذكرت على الطائر مباشرة داخل شباك الحارس من فرق تايم اللمسة أولى إلى الشباك. الكرة المرتدة والمتابعة بتصويبة قوية كانت صعبة على الحارس محمد إبراهيم لتعلن عن هدف ثالث للهلال في الدقيقة 35. حاول مصلحة فريق الهلال والكرة تحولت هلالية ملعوبة، ولا الدين خطيرة في